النوع ديال les crêpes، ماشي هو دوك les crêpes اللي كنشوفوه في المحل التجاري، ولكن هذا تيجي شوية بحال البغرير وطالع شوية من فوق. اللي تنسحقوا ليه واحد، انا نعطيهم المقادير بالكيسان. واحد الكاس ديال الروز كيكون طايب. اش من نوع ديال الروز؟ يا ريت كل مرة تحدد لمستمعاتنا شنو هو نوع الروز اللي تستعمل في هذاك الطبق. اذا كاس ديال الروز. هذا النوع ديال الروز اللي غادي نديروه هنا، داك النوع المكركب اللي تيكون مكركب داير شي شويه، لان كاين ثلاثة ديال الاشكال ديال الروز باش نفهموهم. كاين داك الروز الطويل، هذاك تيصلح الاطباق ديال يعني الاطباق ديال مع اللحم او مع الدجاج او مع الحوت. كاين داك الروز اللي هو متوسط، هذاك حتى هو كيصلح مثلا نعجنوا به او نطحنوه او لا نديروه مثلا في les paellas او نديروه كذا. وكاين داك النوع اللي كيكون مكركب شوية صغير ومهرمش، هذاك تيصلح لل dessert ويصلح les crêpes وتيصلح. واخا، السيدات كتقول لك واش الروز الاصفر ولا الابيض، واش الروز ال glacé؟ بحال هذا الروز ال glacé، الروز ال glacé هذا. اذا كاس ديال الروز glacé طيب. طيب. كامل ولا نص سلقه؟ لا لا، طيب مزيان. واحد الكاس ديال الحليب، نص ديال الكاس ديال الدقيق ديال الروز، يعني كنشدو الروز كنطحنوه كنديرو نص كاس منه، واحد ربعة الكاس ديال السكر، جوج معالق صغار ديال الخميرة الحلوة، معلقة كبيرة ديال الزيت، وجوج بيضات. نعاودو المقادير: كاس ديال الروز طايب، كاس ديال الحليب، نص كاس ديال الدقيق ديال الروز، ربعة الكاس ديال السكر، جوج معالق صغار ديال الخميرة الحلوة، معلقة كبيرة ديال الزيت، وجوج بيضات. هنا الطريقة سهلة، تناخدو كاس ديال الروز اللي طايب تنخلطوه بطبيعة الحال مع كاس ديال الحليب والدقيق ديال الروز والسكر في شي خلاط كهربائي او لا في شي اناء بيدينا، تنخلطو داكشي مزيان. من بعد تنزيدو ليه الخميرة الحلوة وكنشدو بيضة بيضة، كنبقاو نزيدو وحدة بوحدة حتى كيتجانس لينا الخليط مزيان. من بعد كناخدو شي مقلاة كنسخنوها مزيان فوق العافية، وتنحطو شوية شوية من ديك المعلقة الكبيرة ديال الزيت، كان غير ندهنو بها المقله ديالنا، وكنحطو داك على حساب واحد المغرف كبير ديال الخليط، وكنخلوه يطيب حتى كيتنتفخ واحد شوية. عاود كنقلبوه، كياخد 3 دقائق، في 3 دقائق 6 دقائق، وكنعاودوا العملية حتى كنساليو كلشي دوك les crêpes ديالنا، وكنقدموهم بالصحة والراحة. يعني هاد الكريب السيدة غادي طيبوه بالشكل باش موالفه كطيب الكريب العادي. العادي، غير هو هذا غادي يجي لها من فوق شي شوية كما قلت لك قبيلة. يعني هذا غيجي بحال البانكيك؟ بحال البانكيك طالع بطبيعة الحال، البانكيك كيجي طالع مزيان، وتنسربيوه يا اما بالعسل يا اما ب les confitures اللي بغيتو، او لا بالزبده بلديه او لا زيت الزيتون، وكنقدموه بالصحة والراحة. او لا تنديروا ليه الشوكولات، la sauce ديال الشوكولات، ولا تنحطوا banane وتندريو عليه الحامض والسكر glacé، وكنقدموه بالصحة والراحة.